بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب
أبواب رحمتك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. رب اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك.